مصطفى صدق مسوي هلا دبي عصير؟ مسويها على طريقتي الخاصة، ما اريد احرمكم من شيء، سعرها 1500 واعذرونا على التقصير. نخلي البقلاوه والبرمه. وراء الجوز، وراء الجازر. هسه نخلي الموز تدللون حتى يكمل الترند، نخلي نوتيلا. صار صدق هلا دبي. اليوم مو جبل، اليوم طنثلج. اباكم اخلي مي؟ لا كله طبيعي حليب. وهذا الترند مال هلا دبي، الزعيم سوى لكم وياه عصير وسعره بيش ب 1500 بس. لحقوا على العرض. انواع على الخلط. وريني البراق مالي. دبي راح ازين لكم اياه بالفواكه. هذا ترند دبي صار موجود بالفضل وسعره ب 1500 بس. رشه اوريو. البرمة هديه واعذروني سعرها 1500 لان المواد غالية. هاي البرمايه ذيك وقعت. الطعم خرافي.